السلام عليكم. اليوم ان شاء الله راح نتكلموا على السياقه تحت المطر. يعني اليوم فيه جو مطر، وراح نتكلموا على طريقه السياقه حتى تكون امنه. دونك اول حاجه كما قلناها ونعاودوها ونكرروها دائما، نديروا المفتاح في المكان تاعو. ممكن نمشي السياره لان الجو راه بارد حتى السياره تسخن شويه. بعد ذلك نشوف المرآة تاعي اذا كانت مليحه، داخليه الخارجيه اليمين الشمال. بعد ذلك نعمل حزام الامن. حزام الامن هو الاخير. وما ننسى نعمل ايضا هذا الواقي تاع الراس، يعني الواقي في الخلف، يعني كما رانا متفاهمين. حاجه مهمه جدا لما يكون المطر لازمني ناكتيفي، يعني نمشي هذه المساحات. يعني كيف نمشيها؟ هذه السياره في سيارات مختلفه، عاده في سيارات كلها على اليمين. ممكن نعملها هكا السرعه الاولى، نعمل 2 السرعه الثانيه، ونعمل 3 السرعه الثالثه. في سيارات اخرى اللي نعملها ندورها على اليمين هكذا، لكن هذه تويوتا نخفضها في الاسفل. اذا كان فيه مطر يعني وحبيت يعني نخدم هذه المساحه انترميتونت كما نقولوا، يعني نعملها فقط مره واحده وتنظف مره واحده وتوقف. مفهوم؟ حاجه مهمه ايضا خاصه يوم الامتحان، اذا كان فيه مطر كبير ممكن نمشي الضوء، نعمل الضوء هكذا. لو كود كما نقولوا حنا عندنا في البلدان العربيه، ولا هنا في كندا نسموه لي فو دو كروازمون، يعني ضوء التقاء. الان نمشي على طول، يعني الرجل دائما فوق المكبح. نعمل هذه على الدي، ونعمل دي يعني ديماغي لان هذه السياره اوتوماتيكيه، ونعمل اشاره في الشمال، مرآة داخليه خارجيه، الزاويه الميته، ونخرج نعمل الزاويه الميته مره ثانيه ونخرج على مهل. دونك نمشي على طول، نشغل المساحات. مهم جدا اذا كان فيه المطر هكذا كثير، يعني ممكن ننقص شويه السرعه، خاصه في بدايه المطر. في البدايه عندما يكون المطر يسقط، يعني ممكن تكون في يعني بعض الزيوت موجوده على الارض، السياره يعني الارض تصبح زالقه، يعني فممكن نخفض شويه السرعه. فهم؟ يعني هنا عند الاري ندور على اليمين، نعمل الاشاره 50 متر، المرآة الداخليه الخارجيه والزاويه الميته على اليمين. ودائما نخوض الرواق القريب للدوران. هنا نشوف شمال يمين شمال، معليش خلي هذاك الشخص راه مشى، ونعمل الزاويه الميته في اليمين. فهم؟ وندور، شوف ندور دوره واحده كامله، دوره واحده، ومن بعد نخلي القياده يعني ترجع وحدها، يعني ما نبقى يعني نغامر معها. نمشي على طول. هنا عند الضوء الاحمر او الضوء الاخضر رايح نلف على اليمين، نعمل اشاره الضوء، مراقبه في الداخل والخارج والزاويه الميته، ونجي على اليمين كامل، ونزيد نعمل الزاويه الميته مرتين، يعني نعمل المره الاولى ونعمل المره الثانيه. فهم؟ هنا هاد المنطقه اللي راني فيها هي منطقه يعني فيها زون سكولر، يعني فيها هنا عندي نهايه المنطقه تاع زون سكولر، يعني انا ماشي في منطقه فيها زون سكولر. يعني هنا عند الضوء نلف على الشمال، نعمل اشاره. عندي ضوء اخضر، يعني هي عندي ضوء اخضر ما اتوقف، اعمل بلايند سبوت ولا الزاويه الميته على الشمال وندور. شيء مهم لما يكون عندي الضوء الاخضر ما اتوقف، يعني فيه بعض التلاميذ كثير يتوقفوا في الضوء الاخضر. لا، اذا عندك الضوء الاخضر ما تتوقف، لان تخيل باللي فيه سيارات في الخلف هما ما وانت تتوقف. يعني هنا عندي دودان، هذا اسمه دودان ولا نسموه الممهل باللغه العربيه. نقص السرعه عند الممهل، نقصها يعني حتى 10، يعني هنا لازم تكوني 10. كاين في بعض الكتب يقول لك نقصها 0، لكن نقصها ل10. هنا عندي اري، اعمل شمال يمين شمال ونكمل. يعني كل مره يكون عندي اري ولا عندي اشاره توقف ولا عندي ستوب، يعني لازم نراقب شمال يمين شمال، مهم جدا.
نمشي على طول. يعني عند الضوء ندور على اليمين، نعمل الإشارة 50 متر ونبقى يعني نلتزم اليمين كامل، نلتزم اليمين كامل. اليدين دائما تكون فوق المقود، يعني فوق او الديريكسيون. يوم الامتحان ما لازم يعني هكذا نتوقف وندير يدي هكذا ولا نعمل يدي، لا. يعني بالنسبه للانسبكتور يعني فوزات با سيكوريتير، يعني انتم مش امنين اذا نزحتوا اليد تبقى دائما فوق المقود. ونشوف الاشاره، عندي اشاره احمر، نشوف اسكو عندي راجلين ولا ما عندي راجلين، يعني هذا شيء مهم. يعني فاخذ الوقت، يعني انتظر واخذ الوقت. ولما ندور اخذ الرواق الاول. هنا عندي الضوء الاخضر هو ماشي على طول، يعني ما عندي الحق انني ندور، يعني ننتظر شويه. نعم، هنا عندي دائري، اعمل الزاويه الميته على اليمين وندور على اليمين، اخذ الرواق الاول. عند الضوء لف على الشمال، مرآة الداخليه الخارجيه، الاشاره الزاويه الميته على الشمال، ممكن نعملها مرتين وتم نغير ونعمل اشاره مره ثانيه وزاويه ميته مره ثانيه. مفهوم؟ يعني كل مره نغير نعمل الزاويه الميته والاشاره. هنا رايح ندور على الشمال، نخلي الضوء تاعي يعني اكتيفي، يعني نخلي الضوء تاعي يعني مشتعل لانني رايح نلف على الشمال. شيء اخر مهم جدا، مسافه الامان. مسافة الأمان، لأن فيه نقط يوم الامتحان، خاصة هنا احنا رانا موجودين في كندا، مدينة مونتريال. يعني كل شيء في الامتحان عليه نقط، اليدين فوق المقود، مسافة الأمان، الرؤية، هذا الزاوية الميتة، يعني كل شيء عليه نقط. يعني احنا رايح نلف على الشمال وننتظر الضوء. الضوء هنا يطول شويه، يعني مش عندنا في البلد يعني الضوء يمر بسرعه واحنا يعني مش راضيين. يعني هنا الضوء حوالي احيانا حتى دقيقه. يعني هنا عندي الاشاره، عندي الفلاش. يعني لما يكون عندي الفلاش يعني ممكن امشي. لما يكون عندي الفلاش ممكن امشي. هنا نغير الزاويه الميته، كل مرة نغير الرواق نعمل الزاوية الميتة والإشارة. هنا عندي أري، نعمل ليفت رايت ليفت ونواصل. يعني قلت في الضوء لما يكون عندي الفلاش يعني ولا السهم، يعني تكون الزاوية مضمونة، الدوران يكون مضمون. مفهوم؟ هنا عندنا أري، هذا أري للجميع، ولا نقولوا اري كوليكتيف ولا اري بروتيجي. نعمل شمال يمين شمال ونواصل. هنا ندخل في منطقة فيها منطقة مدرسة. يعني هنا أنا رايح نغير الرواق، الزاوية المرآة الداخلية الخارجية، ونعمل الزاوية الميتة ونغير. هون نلف على اليمين، عندي اري، نخلي دائما الاشاره، يعني من شمال يمين شمال والزاويه الميته. مفهوم؟ الزاويه الميته يعني حتى نشوف الرصيف، ربما يكون فيه دراجه ولا يكون فيه واحد بيطون. يعني هذه هي الطريقه، احسن طريقه. يعني هنا ندور على اليمين، نعمل الزاويه. هنا ما نتوقف لان ما عندي اري. اذا ما عندي اري ما نتوقف، نمشي على طول. يعني اليوم فيه مطر والشوارع كلها فارغة، يعني فقط يكون فيه مطر ولا في أي شيء الشوارع تفرغ. يعني نمشي على طول. يعني عند الأري رايح نلف على الشمال، نعمل إشارة 50 متر، نتوقف هون مع الأري، شمال يمين شمال. هذا أري
هون هذا اري فقط، انا اللي عندي الاري، لازمني نوقف مرتين ونزيد هنا شويه ونعمل شمال يمين شمال، والزاويه الميته في الشمال واللف. لما فقط انا اللي يكون عندي الاري لازم نتوقف مرتين، لان هذا اسمه اري انديفيديال. هون نلف على الشمال، نعمل الاشاره على الشمال، هذا فقط انا عندي الاري، شمال يمين شمال، ونزيد نافونسي شويه نتقدم، ونزيد نعمل شمال يمين شمال والزاويه الميته. مفهوم؟ ممكن ندور هنا في اول رواق، شمال يمين شمال، يعني كل مره يكون عندي اري لازم نراقب شمال يمين شمال ونمشي على طول. يعني هذا طريق فيه اتجاه واحد، يعني ممكن اخذ اليمين او اخذ الشمال، ما فيه مشكل. عند الاري نلف على اليمين، يعني راح نغير الرواق. دائما لما نغير الرواق، المرآة الداخلية الخارجية والزاوية الميتة والإشارة ثم الزاوية الميتة مرتين. نقص شوية السرعة هنا. شوفوا السيارة هذه اللي في الأمام يعني قديمة جدا وما زالت يعني شمال يمين شمال، يعني قديمة جدا وما زالت جاهزة يعني. ها، شمال يمين شمال الزاوية الميتة، نمشي على طول. هنا عندي اري وعندي طريق كبير، يعني شارع كبير، لازم نحذر شمال يمين شمال ونتقدم شوي، لان من هذه الجهه في سيارات تجي كثيره، وعندي الجهه الاخرى ايضا فيها سيارات. الان نشوف بلي ما في سيارات، يعني السير مضمون، ممكن امشي على طول. دائما اليدين فوق المقود، ونشوف السرعه. هنا ما عندي 30، يعني انا امشي 35، يعني ما نفوت 35. 30 ممكن تمشي 35 25، لكن ما تمشي 40. 5 مسموح بها يعني. هنا نلف على اليمين، شمال يمين شمال، نزيد نتقدم شويه ونزيد ندور، يعني شمال يمين شمال والزاويه الميته على اليمين، وندور يعني وندور على اليمين ونمشي على طول. يعني نتمنى تكونوا استفادتوا الاخوه والاخوات من هذا الفيديو. المقطع اليوم يعني كانت فيه شتاء، وحبيت نشوف كيف نراقب لما تكون الشتاء، وطريقه الانطلاق شمال يمين شمال دائما. ونتمنى يعجبكم ان شاء الله. ما تنسوا تساعدوا الصفحه، يعني صفحه جديده باللغه العربيه، خاصه للمغتربين الجدد، الاشقاء السوريين والاشقاء اللبنانيين، يعني كل المغتربين اللي يتكلموا العربي، وحتى للزوار، الناس اللي يجوا هنا زايرين كندا ايضا، يعني الطريقه هذه دائما شمال يمين شمال ونوقف امام الخط. دونك نشكر الجميع ونتمنى لكم مشاهده طيبه، والسلام عليكم. باي.